يا الله. Match found. شنو هاي؟ خريطة جديدة هاي، أول مرة أجربها. شوف كريم. Let's get this Radianite, head home, then go knees. فشنو خريطة جديدة ما شاء الله. اني شقد bot راح ننقتل. خلينا نبقى على سلاح هذا، راح ناخذ لنا، والله كريم. Charges. ما اعرف من وين راح يطلعوا لي. واحد هنا. شلون كلهم انقتلوا. One enemy remaining. هناك واحد يفتر لنا. لا، السلام عليكم. وعليكم السلام. لا يوسف. والله خوش فلوس صار عندنا. لك ما يقمص هذا السبيس، ما ادري ايش بيها عندي. شوف ما يقمص، هسه قام يقمص. يا الله ايش بيها السالفة. صرت هنا. عمي خل ارجع اجيب فلات احسن لي. Spike down C. ايش قد دمجته، والله دمجته. يابا اوصل البيت هذا كله عرق ويانا. بالعافية يوسف. لو بغداد كان جيت لك والله. لا ما ادري وين اكلها. Out of charges. ما عندنا الخريطة. اوقف، من وين نطلع هاي الخريطة؟ شنو what the fuck is this الخريطة؟ Out of charges. شو من وين يطلع؟ خاف ما القى احد داخل، خليه يطلع منه. والله كريم. والله اندمجته، اقسم بالله بال nade مالتي هذا قتله. Spike down B. اخ من هناك طلع لي، ما اعرف الخريطة، ما اعرف من وين يطلعون. ما هاي بيبان تنفتح وهاي والله ولا ادري بيها. ايه بسرعة بسرعة تحمي واحد وراك. ايدك خرب وجهه. راح من هيك راح والله حرام. انه هذا قناص وسبايك حلو، واحد بقى والله انه علي شرطيك وراك. ايد قتله جيبه. اخ الله اخ. شنو سلاح بيحاط؟ هل نصرف او بعد وقت الصرف؟ هذا من نحتاجه هاي. يجب تخيل هو البث مالتي وعروق، يعني يصير اطيب هيك طعم العروق يصير اطيب ويا البث مالتي وهاي. يلا اي واحد يطلع. لك هاي شنو هاي؟ هاي ايش بيها هاي؟ Last player standing. Spike down. Attacker spawn. قتلتنا كلها. شنو هاي القدرة اللي عندها؟ ايش دا يصير؟ They want to dance? اشتري هاي، اشتري لها يفيدني. هاي شلون تنقتل؟ طلعت لي يمنى، طلعت لي يسرى مرة، ما ادري منين طلعت. ثلاثة. Spike down A. سوي shift، سوي shift، shift شي، الو. يركض، يمشي. Who's next? عرفوا مكانه. كتله، كتله، اي، كتله. No, you don't. هاي القوية، هاي باقي، هاي مصيبة هاي. هي هاي راح تفوزهم. والله اقوى لاعب حلو، كتلت. والله بيهم مجال. يلا، واخذ اثنين، حلوة. كلهم هنا طائين. شو قد كلاتنا؟ هاي 5 وذاك 5 وأنا 3. Give me spike. وين ال spike يمي؟ قرب انه شلون اذبح ال spike؟ والله ما اعرف اذبها، اقسم بالله ما اعرف اذبها. غير القنبلة تنفجر؟ What the fuck؟ Spike down B. ايش يصير بهاللعبة؟ يا هلا بمصطفى عدي، يا هلا بعند عدي، يعني عدي صدام حسين. مع الاسف علي يا ولد، مع الاسف عليك. ايش تاركني وحدي باللعبة هاي؟ كتلونا بالنعال. حلو، جيلك قول يابا. هاي اقوى وحدة بقت بيهم، اقوى وحدة. وراك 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 يا معود، لا تسوي صوت، وراك. باع وين يزرع ال spike؟ الله اي جيبه. هذا ال TDM، اي تقريبا مثل TDM. هي اصلا فالورانت هيك فكرتها، يعني هاي اللعبه الاساسيه مالتها TDM. يعني ما بيها battle royale، وهاي هي اللعبة الأساسية أصلا مالتها TDM. أقسم بالله ما له wait، والله تجيب لهم صاروخ. ثواني خلي استخدم الصاروخ ضدهم. وراك مو؟ اي وراك، شنو كان غير وراك؟ يلا اطلع اطلع، ماكو احد. دباء الحظ راح القنبلة. يا الله يلا استلم لك مصطفى، ترى مو شرط انا العب وهو الورا، لا تفتهمني، كنت مشاهد اني، كنت ميت. واحد بقى، يلا وياي اقوى وحده، شي كتلها. والله راح تقتلهم كلهم، راح تقتلهم كلهم. هاي اي جيبه. شنو مستمرين هيك ننكت الكتلات رهيبة يعني. حبيبي والله 3 كلات ما شاء الله، يعني bot درجة أولى. يا أخي طلعوا شي مفاجئ، شي ما قاعد هنا، ما قاعد هنا. أول يابا ابلع ليك، ابلع كيف طالع لي من هناك. شلون بالله تنفتح؟ والله ما ادري الباب شلون تنفتح اصلا. احد يكسر هذا الباب؟ ماكو. يلا هاي طلعت من ولا ما اعرفه. بس لعبك متطور من البث السابق. اي والله يوسف، قاعد ذاك البث قاعد لعبت هواي شوي ورا البث، ما ادري يعني مو والله هي شنو، game واحد لعبت ورا البث. راح من عندنا اللعبة. game واحد لعبت ورا البث بس ما ادري. حاول اطور اللعبة، حاول اهتم باللعبة. وبشير انا شفت ترى عايفة اللعبة، بشير سوالي واسر. خلينا نرجع، انا اللعبة عايفة من 2021، حتى 2021 كنت العبها قليل، بس هي ليه مجانية كان ما عندي العاب كنت العبها، من نسيت العاب عفتها. وبشير قال لي بيها تحديثات جاية وما ادري شنو، وسوالي واحد بيها. واحد منه، لا هاي صديق. والله شد على التعليقات، اقسم بالله شد على التعليقات. اخ الله. وراك صقفن بيها بعد. ايه خلاص انقتلنا بالنعال والله. 3 ضد 1 وقدامه قليل. سلم على الشهداء اللي معاك وعلمنا دروع. راح ياخذ ال spike. اي احنا ما ماخذين spike ولا شنو؟ ايه تجيبه قتله والله، قتله يا الله. دمه 16. وراك وراك واحد وراك. راح يزعل على ال spike، روح والله اذا يجرى على ال spike. بيجرعه يمكن نقدر نفوز اذا يخلص الوقت، ولا امي صعبة. هاي اقوى واحد قدام. ويلي يابا جابه، بقى وحده، واحد بس. اختل بس اختل، لا تطلع. اختل دختل يا اخوي دختل، خرب وجهك. ثواني يا ولد ما يسوي هيك، خلينا نركز في اللعبة. طلعت 4 يا الله. شنو هسه؟ جيب هذا، جيب هذا الدرع. هاي خلينا نركز في اللعبة. راح اروح يمنى لان ما قدام ما ادبرها منه. خلينا نروح على الاقل منه. كلها من ورا يلا خوش مالتك متت. لو ضد بتويتش والله حجي تويتش نت ضعيف، حتى الكم ضعيف، حتى انتم ما تقدرون تشوفونه زين. وانا عايش بثوث تجريبية دا اسوي، يعني مستقبلا يفيدني. لك شلون احس بنور، هاي شلون؟ لك ايش يصير؟ والله الله الله عميت عميت. هذا من وين طلع؟ انا من وين؟ انا وين؟ انا شنو؟ ما اعرف الخريطة، ما اعرف كل شيء بهاللعبة. تسويت يلا خلي يفيدك الطيران. انت بس ازرع، ما عندك شيء. اي هذا انكتل خلاص، سلمنا عليه انكتل. بقى واحدة. هاي سوى باوع دمج نفسه يا الله. يلا خلي يفيدك، خلي يفيدك القدرات. شلون اكتب له شلون؟ لا عمي خلي نحترم نفسنا. ايش اكتب له؟ Animal، حيوان. We get a pick, we move in. Got it? شكو انت جاي؟ شكو؟ شو تدور؟ دشاب ليك وجه الدبس، والله العظيم اخذت احطها بخشمك، فهمت؟ اقسم بالله حطها يلا لك تجونا، ما راح عقلي وياك. جيبه يمه، موت ما مات. هذا وين قاتل؟ ايش بيه يعني؟ يوسف شلون عيل ضربتني يوسف؟ بس قلت لعبك متطور يعني، ما شاء الله من ذاك اللعبة ولا واحد ولا كل. طبعا شلون انا هسه طاب المشاهدة للجماعة، حتى انتو وياي ماكو لعب. Anyone else? Get out of my way. Last player standing. وش الملح؟ Spike down B. ايه مصور وشك. علي يمنى، علي يمنى، علي يمنى. ايه Enemy remaining. واللي والله حلوة، اقسم بالله حلوة، حرامات. Last round in the half. والله سوالهم حركة رهيبة، حرامات مات. شنو هاي الاستسلام؟ يلا عمي وياكم الاستسلام احسن لنا. باي والله دش باي. اويلي هذا انكتب. بس ادري هاي شنو قدرتها، خرب بيها. اي والله بس لو ادري شنو هاي القدرة، ضربة واحدة تقتل. Last player standing. فقرتنا صاروا 3. يا ولد والله لو ننسحب اقسم بالله لو استسلام هاي يا عمي. Switching sides. جيب استسلام. Stay out of the fire. دوس اف 5. For high level tactics, remember? اف 5 يا ولد. هاي خريطة سوينا احنا، غيرنا مكانات. تعال اتذكر الخريطة. Out of charges. Out of charges. بعد المشاهدات صاروا 2، حتى مسح الرسالة، مسح التعليق. والله قتلت ذاك. يبي السلام بعد هاي شنو نفوز؟ متقدمين علينا 4 راوندات. Spike planted. هاي خريطة ما اعرف هي قوة بهذا النوع. هاي راح انكتب ما دام هذاك قدامه. One enemy remaining. والله قتلوها اقسم بالله، nice. بس وين ال spike؟ الغي ال spike، الغي ال spike معود، الغي. ايه Is it off? It's off. Just let them try. يا مجال نرجع والله ما ادري من يفوز يسوي لي واسع العب. خلينا نشوف. لا لا سيبنا نروح، خليه يروح ويا جماعتي. يلا وراك. Spike planted. والله جيت لك، بس انتظرني. يلا هذا قاتل خرب بوجهه، فززني الخايش. Last player standing. قاتل. عمي خسرانين، خسرانين شنو؟ هم متقدمين علينا 4 راوندات. The dimensional fabric here is thin. I'll tear through. لا تصيح. يلا خوش، واحد قدامنا. Spike planted. Last player standing. هاي شلون وحدي؟ بقيت وحدي. الله، تعال لك انت. Loosen up. لكن قتل موت، خرب وجهه. ايش شوت بالعاد؟ خرب وجهه. والله بلعتها الشوت ما ماتت. فايت شلون هسه؟ منين نروح؟ والله تعال منا وحدنا، والله نجي وحدنا. طبعا هاي ما اقتلها اني، هاي ما اقتلها. مستوى سالمين شكو. قول يا الله. يلا. We do what we do. Get back to chilling. انت من هناك وانا من هناك. واحد قدامنا. استاذ دثل مسوي يعني. راح يطبونا من هناك. خرب يومه. واحد يم، لا هم واحد بقوا. جيبه. اكتلك. يلا تعالي. اقتلته فدوى وجهه. يلا ابلع. خلي تفيدك. هاي شنو هاي؟ اختفى. اوه عليك شاب كل دقيقة قاتل هنا. اها ما انا مات. ما قاعد فاصل، ما قاعد فاصل هنا. يلا اخر واحد. جيبه فجرناها. تلعب Fall Guys؟ ايوه فد شوية شوية خلينا نلعب Valorant فد شوية هم نلعب Fall Guys عادي. قادر على بنية عادية. ايه من تقتلني عادي. ما اشوف قادر عليك. يلا تمين تعال همين ننقتل. الله سوى هاي. دبلة واخيرا انقتل. اوه هذا الخايس نعلة على والديك. لا باكر نلعب فجر عندي شغل. يا يبا باكر ان شاء الله. اذا تريد انا ترى باقي اليوم باقي ل 12 هاي العب عادي. ماشي ماشي. لا لا مصور لا ما ذا قصدك ترى ما ذا قصدك انت جلمه بن جلمه. والله بيها امل نرجع ما ادري شو طولنا بالنتيجه. لعبه قويه صارت. اني 11 kill شلون جبت 11 kill ما ادري. شلون مو باقيين 3 2 طالعين من عندهم على داي. اوه لقاي واحد وراكم هم عابرين هناك. بس شوف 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 هم هنا واحد هنا وراهم. ايه هاي وراكم. شلون؟ ايه والنت. تعال لك انت نفس سوالفك عوفها. ايه زين. ابقى واحد. قتلنا اثنين. لا والله nice صرنا 10 كلش قريبين. شكو Humans are not ready. شبيك؟ خل اطلع لهم. الله انقتل. Monster on the loose. Hi, I'm pissed. Joke's over. You're dead. One enemy remaining. Spike down C. والله سمعت اخر دقيقة، سمعت اخر دقيقة. حلو nice. 11 11 وبيها رجعة. They're going to scatter from my stuff. Super easy to pick off. I went. Keep your guard up. شكو ابالي واحد. يا الله روح روح روح، انا وراك روح. دمي اثنين، دمي اثنين. يا الله. One enemy remaining. Spike down C. فزنا اخر round. والله اذا نفوز هاي 13. طبعا ما مصدق انا راح افوز هذا ال game، ما ادري ال game من بدايته يمكن ما وصلوا 8-4 وهيجي قلبنا عليهم، ما ادري شلون. خل اشيل درع. اوه هذا شلون تنيج؟ لا بس هون نفوز هذا ال game. واحد وراك، واحد وراك، واحد وراك. يجيبها اخر واحد، هاي اخر واحد ونفوز. واحد وراك معود. هاي شلون صاحبه وراه. خلاص فزنا. يبو بثشن سو جون يغت يا ديفول جايز. هذا هو سو بث. كم كول؟ 13 كول. ذاك 18 ذاك 26. حلو نايس. جي جي. شنو احنا حصلنا شخصيات؟ لا ثواني شوف، بس هذا اقدر افتحه؟ لا ما اقدر. كذا عندي فلوس والله، 6000 عندي. يلا خلينا نطب game ثاني، والله كريم. Match found. حلو، هاي الخريطة من يمتى ملعبها، تذكرتها هاي. شو ايش دا يتأخر؟ يلا دي، طب يا الله ايش بيه النت؟ هاي واحد مستوى واحد. I don't know the meaning of the word. اشتري درع؟ لا والله ما ادري. يلا خلينا نشتري درع همين يفيدنا. نروح من هنا. اقسم بالله راح يطيحون حظ حظي. لا النيد الي. غير قبط هنا. واحد من هنا يجينا يا معودين. واحد هناك، واحد هناك. فوق هناك واحد. One enemy remaining. طلقتين بس ودمي 10. شو الوضعية؟ دي يلا العب القناص. نختار هذا وهذا. هسه شو انت ايش تمشي؟ فضحتنا. هناك اكو واحد. تعرف كلهم راح يفترون من ورا، كلهم راح يفترون من ورا. واحد هنا، يلا ذاك الثاني طلع لي. ايه راح اتقب هنا والله. خسرنا، صعبة نفوز هذه اللعبة. واحد هنا. انت شنو لازم تضربها؟ يلا قتلونا بالنعال. دكتل دكتل. هذا دا يرمي وتسوي reload وطلع. اي عافية عافية، تسوي reload وطلع. خرب عافية. الله يضيفه. قاعد ناسه. واحد. شلون؟ اقسم بالله كذب. شلون يا ربك شلون؟ نشتري فوق حوالي توكل. ما اقعد من هناك، كلهم من هناك يلعبون. ما منتشي، ما ادري شلون يلعبون. خلاص ايش هنا هذا؟ يلا من هناك قتلوها. هاي أربعة، واحد من عندنا طلع. بس لو اسمع صوت. One enemy دبلع. remaining. لا. Phenomenal. We trained for this. Out of charges. خلي اشيل هاي. Out of charges. Out of charges. كانت يجوا منه. ماكو حد هنا؟ Spike carrier down. Spike down mid. والله قتلته هواي. Last player standing. والله headshot، بعد وين نضربها؟ Towards at least one of us. Boy, I'm pissed. Out of charges. One enemy remaining. لا. Still here, amigo. آه مصطفى، لك والله العظيم بعد يعني ضربتها headshot، مو كافي موت. اوقف، انا ليش ما نزلت هنا؟ Grenade. Out of charges. اوه. Spike drop. قدامك برافو، اي والله كفو، حلوة. Last player standing. هاي يلا فاصل، استلم. وين اسبه؟ تيل بيك، تعال تيل بيك. تيل بيك. 30 seconds left. يلا كده كده. دقت. يلا استلم. We're here because we're the best. Don't any of you forget that. كلهم من هنا، خلي يطلعوا من هنا. كلهم يلعبون من هنا، كلهم من ال B. ليش هذا منين؟ يفيدني. I've got you, bro. Wow، شلون قناص؟ يا الله، براسي. Come on, let joke's over. You're dead. دقت له، دقت له، انت قلت له خرب يومه. Spike down B. هاي هذا مات. عافية عافية، سوي reload. عافية، ايه من ال عافية. ده سوي reload قدامه وانه بهذا فاصل. قال لي ليك tail peek انت مين؟ تعال اكتب tail peek. Did you say something? Sorry, ear's still ringing. وانا وقفتي خرا ذاك اللي لعبه، ما ادري شلون ايش واقف يعني. Out of charges. لا تعليق، لا تعليق على هاي الوقفة الخرا. ايه كفو. يلا يلا تطلع، لا تطلع. واحد وراك، واحد وراك. اقسم بالله بعد ما العب من انا، لا اروح بعد من ال A. Break. No worries. يلا. ايه دز على ال spike بسرعة. خلي اقعد هنا. Last player standing. اخ، ثاني. أوكي، احنا ثلاثة يمكن بدنا نلعب 5 ضد 3. احنا اثنين من عندنا طالعين يمكن. Last سويت round ايه before the 5 ضد 3 بدنا نلعب. هذا شو السالفة؟ شنو هالظلم؟ مو خمسة، احنا ثلاثة. والله بيها system، ما ادري system، جيبه system. هاي system نا، ما 5 ضد 3، شو نسوي له؟ خطولي يا ما اللعبة مو خمسة واحنا ثلاثة. ما قاعد ادرى بالموضوع. يلا وانت شنو غير طلعوا جماعتنا، والله لو مو جماعتنا غير نطيح حظكم. ايش تقول؟ نلعب حياة واقعية؟ هذا من زمان ما طابلها والله. بس لازم انزلها وهاي تطول. كلنا بشوف فوق شي. Rocket League اذا طب له ما ادري نص شاشة يطلع، لو يطلع شاشة كاملة. اذا يطلع Rocket League شاشة كاملة العبها. ذاك اليوم طلعت نص شاشة بالبث. شو صاحبي موجود من فوق بس. همين نص شاشة بس. هذه ليش هاي المشكلة؟ ليش يطلع نص شاشة بالهذا؟ اكو غلط بالموضوع. بس ب Rocket League يصير عندي، ماكو بغير لعبة عنده يصير. Battlefield فيه من زمان ما لعبه. Fall Guys، Battlefield V ما ادري فيها تحديث وايد ولا ما فيها. اذا ما فيها نلعبها والله حلوة. خل اشوف هسه اشوفها، اذا ما فيها تحديث وايد نلعبها. يدخل هسه. ان شاء الله شقد بس وين يطلع؟ وين يطلع؟ ساعة و 11 دقيقة. Valorant اعصاب والله. شو صاحبي موجود؟ صاحبي موجود نلعب Fall Guys. سيفه. Butterfly احسن لي، ماكو ضوجة. حتى هاي ما شلون. شو Battlefield تفتح؟ والله ما ادري، الحساب القديم مسوي وين، او اذا تفتح وما ادري التحديثات. يمكن من شهر 12 ما فاتح ال Battlefield 2022، اخر مرة فتحته ما فاتحه بعد. You can't have access this وايد بط. انا ذولي من غير حساب منزله، ادري شلون عاد ما يصير انزله بغير حساب. من هذا سجاد خيولي wait Xbox. حاول انزلها. PC games. الاخ ما شاء الله كان يريد Minecraft، ترى اكو بال Game Pass Minecraft. Battlefield. شوف مدى يطلع شو شايل من Game Pass. ايوه تلعب Battlefield، Battlefield 3، Battlefield V وينها؟ اياته. ايش قد تطول؟ يمكن بس نسخ يصير لها، يعني منزل اني ما اعتقد يطول. اذا طول او خطولي. يا صراحة امسحها. yes شي ذاك الثاني وينه؟ المفروض يصير لها بس نسخ، ما ادري ما تنزل شوي. خلي ما بيها النت مو زين. اي فشنو؟ العب والله ضوجة. كلام Red Dead اختمها، والله كريم. مو ال password كان عندي، شنو؟ حلو، open. شنو نختم Red Dead؟ والله من زمان ما لعبها. شنو شو lag بيها؟ نروح هاي الخريطة، شنو بيها؟ نجي هنا نشوف شكو بيها. لعبة بيها lag شوية، هذيك الشاشة يراد تحديث، يمكن ما محدثة. الله، لا تقول لي مات. لا بربك، والله انت اكيد شي. لا هذا لي. يشتغل. الله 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 الله. ايش هذا؟ شو هاي؟ داتش. خلي منه ما ابي احد. أوه. يلا شبي عافية. You're busy, my friend? Why, I'll cut you in. Loan it. Already? You know how it is. People is happy to borrow off someone like me, but more enthusiastic paying back to someone like you. Of course. What a... Put cats in the feed box and try not to kill them. It's very bad for business. شو وين اروح؟ شو هسه تظل تباع لي ورا؟ نمشي؟ شو ملابس جديدة شي مو عندنا؟ ما عندنا ملابس شي. ايه والله هاي حلوة. شو بعد عندنا؟ ايام حلوة اجيبها. يا سلام يا الله. بس احنا وين نروح يعني؟ هاي شنو هاي؟ نا شكو اجيبها هنا. ماشي، فجيت. Yeah, I did. English? Speak English? Yeah, good for you. I'm here for money. You borrow from a German man? German. Mein Herr, sprechen das Kaiserreich. Money. Speak German neither. Here for money. قفل الماني. Money. Money. You borrow والله بيها memes هاي اللقطة. old Strauss. Leopold Strauss. Yeah. So it's time to pay. Where is it? You have nothing. It's very bad deal. فهمت لك؟ اضرب، اعطيني فلوس هسه اضربك. اضرب اضرب. Potrzebuję trochę czasu, lub znajdę ci pieniądze. I still don't understand you. ضربة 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 بوكسي. Stop. Mam siły. No. Please, no. Please, I don't have money. But اقسم بالله اطير راسك، يلا. Good. Mariupol is Warszawa, yes. I have your things. Okay? I have anything in here or out there. Yes, some. وين تروح؟ تعال ابحث بالبيت. Longer I look, the madder I get. نبحث هنا. Don't even speak English. اخذ تسيب. Not good yet. Must be out here somewhere. ما عنده شي، بسم الله، لا تكتب اطير راسك. جيب هنا. Yes. ما بيه شي. شو نفس الجواري بكل مكان، ماكو هيج. انا غلط لك. Okay, that should about cover it. شلون؟ Leave the house. من هناك اكو جماعة جونا. افلت. لا بس اتوقع ايه. شوف والله ذول ايش بيهم، خليني اروح اهجم عليهم. الله الله ذول جماعة. كلهم متجمعين هنا. باقي ما توقع. الله وينكم؟ هذا شنو انت قاتل هناك؟ انا ما قلت لك. شو بقى اخر واحد وينه؟ لا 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 لا، شو هالوقعة الخايسة؟ بس انت هاي مهمة في شحال تسوي لها يعني؟ على اساس مهمة. مهمة خلصت بما هذه شلون هاي؟ انا اكو مهمة بعد. هاي شو اسوي هنا؟ اسوي له غير اخذ الفلوس من عنده. الله، مو قلت لك اكتلك. الشبكة ما تعجبني، ولا اخذ الشبكة. لك لا مو هو شبكة. يلا تعال خلي اذبك بعيد. تعال. يابا دشبت الثاني. من وين ننزل؟ هنا مكان. ايه الحمد لله ما وقع. شو المهم شنو؟ نروح له. القمر دي حلو والله، الصورة رهيبة بيها. حتى الحصان تعب وهذا الطريق مخلصان. شوف. شو باقي الطريق؟ والله هواي. الله، ها يا تضربون واني موجود. تعالوا تعالوا على بيكم. لك بس خلي اسوي reload. شو احسن لكم؟ لكم متو؟ هناك هذا شو؟ هذا ايش بيه يركض؟ What the fuck، قد يحترق لو شنو هذا؟ حصان هذا. من الاحصنة مالتهم. ويل يابا احترق. احترق. شكله لا لا تخاف، ما اسوي لك شيء. تعال ليك، ايوه دا ادور عليك، تعال. لا زين ما عنده هنا. شلون اصيدك؟ مو ما اتذكر لعبها. لا ليش اني قمضت لهذا؟ والله لزمتك بعد، تعال ليك. خوش لازم لزمتك. خلي شو أول مرة نلوته، ناخذ منه الفلوس وهاي. هاي بعد إذا كنت عادي أخذت منه خريطة. انت اقدر اقتلك بس يعني يلا ابلع. شلون ظلمة. Share the find the ثواني اذا اقطع الخريطة يمكن. ليش بشير جاي يحذف فالورانت؟ ما ادري والله بشير. wait، اذا هو شنو هاي الشجرة؟ شو يصير؟ شنو هاي الخريطة؟ كل شجرة. اشوفه من هنا. إذا هو من هناك طريق، مو هنا طريق، وهذا يعتبر إذا هو هذا طريق يعتبر من هنا. هاي الشجرة من هناك، إذا هو طريق من هناك. شنو ابعد هنا؟ ماكو هيج سالفة ترى. شنو يا هنا؟ يلا عمي تعال. هاي شجرة ياتها. ياتا هاي شجرة. اكو هناك شي. شنو هاي هناك؟ هاي فلوس ولا شنو؟ اي والله فلوس. شو اسوي الفلوس؟ ما قاعد احتمال مو مسجد ضايع فيها، ما ادري، ما لعبها ابد. ما قاعد افتهم المومة شو يريد مني بالضبط، ما ادري. يابا احسن برية. بشير النت ما شاء الله يعني عندك full. انت بس ماينكرافت عمي، لعبة فيك حب ماينكرافت، لعبة ما بيها خير. It's payday. والله شنو هاي؟ شكو تضرب لك؟ تعال لك، ده شنو تضرب؟ والله شنو هاي ضربات مالت هذا؟ تعال شو انت هواية انطيتك مجال، ما اقدر اطلع لك صح؟ لا لا. اخذنا فلوس تبع شي يريد شو اخذه؟ تعالي شتي يميني، تعالي تعال. انت شنو راح تشتكي علي؟ والله شنو ضربني ضايع القايد. كلهم دا يروحون للشرطة. تعال لك وين رايح؟ تعال. لك لا تموت. تعال لك شنو افتر وياك يعني افتر. تعال لك تعال ذاك ذولاك انا ابقى. ها شنو رجع هذا؟ اقسم بالله انت طاير راسك. تعال يلا نطول بالخبر للشرطة. نفلت. يلا ابلع التمين. جريمة قتل سويت انه يا الله. تغير يطلع لي مهمات مو كافي. خلينا نروح للقبيلة نشوف شو يصير. ثواني يا ولد، هسه اجيكم، بس ثواني. انا ذاك اللي ورطني بهالسوالف. هو ذاك اللي ورطني، تعال تعال لك، انت ورطتني، تعال. اعتقد لازم اتبرع بيهن، هذا يطلع لي مهمات. شلون صارت؟ والله ولا ادري بيها. How did you get on, Herr Morgan? Fine. Okay. هاي المهمة خلصت. لما عرفتها هاي. شوكت؟ والله هواي، تقريبا ساعتين. مع السلامة.